سلام البنات، مرحبا بكم ب la chaîne تاعي، معكم نريمان. اليوم حبيت نعمل لكم فيديو جديدة اللي هي sur les ongles Aurora، معروفين ياسر في la Corée. اليوم حبيت نعمل لكم الترجمة بالعربية، ان شاء الله تعجبكم. ونبداو tout de suite من la vidéo. هنايا sur des ongles en gel normal، une pose classique، تاخدوا n'importe quelle couleur تحبوها وتخلطوها شوية بالجل يكون transparent باه la couleur ما تجيكمش قوية ياسر. كيما لهنايا نجمو تحطوا ازرق، rose، الالوان اللي انتم تحبوها، خلطوها شوية مع gel transparent، وكيما راكم تشوفوا لهنا في la vidéo. Et avant d'oublier، bien sûr، ما تنساوش تعملوا لي like وحطوا لي un petit commentaire مليح هكا يطلع ال moral. وهنايا تنجموا تستعملوا les foils باه يجيكم l'effet هذا، وكاين aussi l'effet poudré. بصح في الفيديو هذه الطريقة بالطريقة تاع les foils اللي يعيطوا لهم les foils ب l'anglais، يجيكم un rendu كيما راكم تشوفوا لهنايا في الظفر الاصطناعي، يهبل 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 يهبل. نجمو تعملوا une couleur تحت الظفر، بس هدايا يجي كيما النقطة تاع الماء. Donc la première chose اللي تعملوها هي البنات، تاخذوا مقص وتقصوا des bandes طوال هكا كيما راكم تشوفوا في la vidéo. ومن بعد تاخدوا un petit papier يكون كيما ال papier تاع les papiers تاع الفوتو، وتحطوا عليه شوية base، ومن بعد تحطوا الطرف تاع ال foil على ال papier وتدخلوه في la lampe 60 secondes. كي تدخلوه في la lampe يبسلكم، ومن بعد كيما يبس تقدروا تنحيو la partie en plastique هذيك اللي من الفوق، تقدروا تنحيوها كيما راكم تشوفوا في la vidéo. دوك تشوفوا الفيديو تفهموا. شوفوا لهنايا بعد ما دخل في la lampe تجيكم ساهله باه تنحيو la partie transparente اللي فوق ال foil كيما راكم تشوفوا لهنا. وهنايا bien sûr من بعد تعدلوا la forme اللي انتم تحبوها اللي تعجبكم حسب ظفركم، اذا كان ballerine، carré، tout dépend، انتم تقصوا حسب la forme اللي تحبوها انتم كيما راكم تشوفوا لهنا، او يتقص facilement بالمقص كيما راكم تشوفوا. ومن بعد يا البنات باه تركبوه تحطوا une couche تاع un gel transparent كيما راكم تشوفوا لهنايا، un gel de construction. ومن بعد تحطوا عليه الطرف تاع ال foil هذاك، رصوا بصح délicatement، ما ترصوش ياسر ياسر، و déjà راهو باين le rendu كيف ما. ومن بعد هنايا في الاطراف كيف كيف une petite couche تاع le gel باه تجيكم une couche homogène هكا باه يركح لكم bien وما يطيرش. و bien sûr راهو حتى فوق ال foil هذا او لازم تحطوا فوق منه gel transparent، on dirait تعملوا له encapsulated ب l'anglais يعيطوا لها، مش كيف ما يعيطوا لها بالعربية. Comme ça ما يطير لكمش، وراكم تشوفوا déjà le rendu، واو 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 واو. اذا كان حبيتوا تشوفوا الفيديو الكورية راه نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. ومن بعديك هنايا pour la petite décoration كيما ال colle glue اللي وريتها لكم من عند كونتيغو المرة اللي تعدات في le haul تاع كونتيغو، تحطوا شوية منها خاطر ماكش les accessoires هذوما la décoration كي يعودوا بالحديد لازمت لهم une bonne colle باه يحكموا bien، sinon يطيروا لكم au bout de 2 jours si c'est pas au bout de 1 jour. Donc ب ce type de colle يحكموا bien. وهنايا la décoration تاع ال pouce، vous prenez n'importe quelle chaîne، قادرين تحكموا حتى des accessoires هكا قدام عندكم ولا حابين تحطوهم في ظفركم وديروهم، و bien sûr تعدلوهم هكا petit à petit avant ما تدخلوهم في la lampe كيما راكم تشوفوا في la vidéo. و bien sûr لازم تحطوا عليهم un gel تسيكوريزيو باه ما يطيرولكمش la décoration هذه هي. Et voilà le look final. J'espère la traduction ou la vidéo découverte عجبتكم. ما تنسوش تحطوا لي like ou si vous avez des questions حطوهم في التعليقات. Et je vous dis à la prochaine vidéo qui sera une vidéo.